السلام عليكم البنات، كي راكم دايرين؟ الحمد لله، نتمنى تكونوا غاية. اليوم جيتكم بهذه الوصفة الرائعة، اقتصادية، ما فيهاش مقادير بزاف وسهلة، تقدري ديريها في 5 دقائق. عندك الماء ديريه يغلي، ديري شوية ملح، وكي يغلي مليح ديري له هذاك المقارون يطيب. بعد ما يطيب المقارون قطرية وخليه على جهة. عندك هنايا على حساب افراد العائلة، انا باغي ندير كراتان نديرها في moule صغير. عندي نص حبه كبيرة تاع بصله قطعتها، ولا حبه متوسطه قطعتها ودرتها في ال hachoir رحيتها. كانت عندي في المقله، كنت déjà قاليه شوية مركز، خليت غير هذاك الزيت وقليت فيه باش تبقى هذيك البنه فيه. قليت هذيك البصله مليح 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 حتى تحمرت، وحكمت ربوع تاع الدجاج تاني كرحيته، ربوع صدر تاع الدجاج رحيته. بعد ما رحيته زدته على هذيك البصله وقليتهم مليح مليح مليح. les épices ما درتش حاجة كبيرة، درت شوية فلفل اسود وشوية ملح فقط. بعد ما تقلاو لي مليح وطابوا لي، زدت عليهم المقارون هذاك اللي كنت déjà قطرته مليح ونشف غاية. خلطت هادوك الكل مع بعض وشفت est-ce que خاصك الملح ما خاصكش، نتيا هنايا دوقي وشوفي لا خاصك زيدي. بعد ما خلطت هذاك الخليط ودخل في بعضه وكل شيء، والمقارون دات هذاك اللحم وكاع، درتهم في ال plat تاع اللي باغي يدخل للفرن، درتهم وزدت فوقهم هذاك ال fromage râpé، يعني هنايا la marque اللي عندك نتيا، ودرتهم في الفرن باش يتحمر لي من الفوق، ونقصت عليه من تحت خاطرش ما رانيش باغيته ينشف. بعد ما تحمر لي خرجته هنايا، شوفوا هنايا ما راهاش الصورة ماهاش عطيته حقه. المهم هنايا حمرته، ما بغيتش نحمره بزاف parce que كان حمرة بزاف النوعية تاع الفرماج اللي راها عندي غادي تيبس. يعني جا روعه، جا شباب، اقتصادي، وصدقوني ينتكل، يعني ما غاديش يقعد لك اختي ولا تخليه ولا غادي ينتكل لك. مع الاطفال تاعنا كاع يحبوا المعجنات. شهية طيبة، دمتم في رعاية الله وحفظه.